عمرك عوزت تسمع قصة حد شبهك، حد كل ما تسمع عنه تقول يا ده انا كمان ده بيحصل لي، حد كده تحس ان حياته شبهك قوي وقريبة منك، وتحس ان اي صعاب بيعدي بيها واي مشاكل بيعدي بيها انت عديت بيها انت كمان، اكن هي قصتك بالظبط، اكن انت بتسمع قصتك انت. الموضوع ده كلنا محتاجين، وعشان كلنا محتاجينه احب اقدم لك قصة حامد سامح. حامد ده شخصية شبهي وشبهك. احنا يمكن زيه بالظبط في كل حاجة، اتولدنا من طبقة تحت المتوسطة، عشنا العيشة القاسية اللي مفيش فيها فلوس بتكمل لحد يوم 15، فضلنا نسأل طول حياتنا هو امتى الوضع هيبقى احسن. فضلنا نقول كل المقولات اللي انت سمعتها وانا سمعتها ان شاء الله نجيبها في الشهر اللي جاي، في اول الشهر لما نلم الجمعية و حامد عاش حياة شبهنا قوي، عشان كده قصته قصة ملهمة. وفي آخر القصة خالص بعد ما السلسلة دي تخلص حامد هيظهر بنفسه قدام الكاميرا وهيحكي لكم تجارب بقى حقيقية من ناحيته هو، لأن حامد ده شخص حقيقي عامة. وأنا ما حبيتش أقول هو مين أو أقول اسمه الحقيقي، بس صدقني حامد شبهك قوي. فكمل القصة. حامد اتولد في بيت بسيط جدا من الطبقة الكادحة، اللي هي الأب والأم بيشتغلوا ودايما طلعان عينهم، ودايما مفيش حد في البيت علشانه. بس الوضع بيبتدي يتغير لما حامد بيخش ابتدائي. يعني زي ما سمعت ابتدائي بيبتدي الوضع يبقى غريب، بيبتدي والده اللي هو سامح ياخد زي منعطف غريب كده، محدش فاهم هو ليه اخد. بيبتدي صوته يعلى ويبقى عصبي دايما، ويبقى مش عاجبه اي حاجه في البيت. بينزل، هل بيروح يشتغل؟ محدش عارف. هل نوال مراته اللي هي والدة حامد عارفه ده؟ هي عارفه بس بتقول ان شاء الله وضعه يبقى احسن. بس الايام بتعدي وحامد ما بيلاقيش الحنان او الحب اللي هو مستنيه زي اي طفل، فبتبتدي عنده آه، غريزه الاستكشاف تطلع بره البيت. بيبتدي يدور على الحب والحنان اللي هو مستنيه في اماكن تانية زيه زي اي طفل. فبيدور على ده في المدرسة، بيدور على ده في بيوت ناس صحابه، بيدور على ده في أي مكان إلا المكان اللي هو المفروض يلاقيه فيه، لأن للأسف هو مش موجود فيه. حامد ما كانش اجتماعي وما كانش انطوائي، كان بين البنين زي كل الطلاب العادية. ما كانش شاطر قوي برضه، وبرضه ما كانش بليد، كان عادي. كان بينجح، كان بيجيب فوق المتوسط، كان عنده أكتر من 3 أصحاب، كان طبيعي. بس كان دايما حاسس إن في حاجة ناقصة في حياته، كان دايما عايز اكتر، وتفكيره للي عايز اكتر ده كان بيخليه دايما يسأل نفسه اسئله كتير. للاسف حامد اتولد في بيت جوازة صالونات، يعني هو كان بيت تقليدي، ما كانش فيه اي حاجه اكستريم او اي حاجه زياده، كان عادي، بيت عادي، اكل عادي، شرب عادي، نوم عاديه. بس هو ما كانش فارق معاه كل الكلام ده، هو كان بيدور على حاجه واحده بس، الحنان الحقيقي اللي العيله محتاجه تديهوله. بس للأسف البيت عند حامد فضل وضعه يبقى أسوأ وأسوأ وأسوأ، ووالده عصبيته تزيد ويقعد من الشغل ويكابر، ويخلي نوال تنزل تشتغل بالعافية. ولو ما كانتش بترضى تشتغل كان بيهددها ان هو انا هاخد حامد وهمشي ومش هتلاقي لي طريق. وهي للاسف عشان مقطوعه من شجره ما كانتش بتعرف تعمل ايه، فكانت لا حول ليها ولا قوه، وكانت بتوافق وكانت بتنزل تشتغل وكانت بتتعب، وما كانش حامد حتى بيعرف يقعد معاها. بس للاسف الوضع ما سكتش على كده، يفضل الوضع كما هو عليه سنين لحد ما حامد يبقى في 5 ابتدائي تقريبا كده. وحامد لحد دلوقتي مش عارف ايه الفرق بين ان هو يتولد في بيت سوي وبيت مش سوي، بيت فيه مشاكل وبيت ما فيهوش مشاكل. كان بيشوف ده حواليه، كان بيحس بس ما كانش مقتنع ان ده فرق. كان بيشوف صحابه اهلهم بييجوا يوصلوهم ويطمنوا عليهم ويكلموهم كمان، وممكن كمان يجوا في نص اليوم ياخدوهم من المدرسة علشان عايزين يروحوا النادي او عايزين ياخدوهم في حتة يتفسحوا. حامد كان بيسأل نفسه هو ده عادي، بس كان بيقعد يقول يمكن هم اللي متدلعين زيادة، يمكن انا الطبيعي وهم اللي اوفر. كان طفل وكان بيصبر نفسه باي كلمتين. والوضع للاسف بيبقى اسوأ كل يوم. ابو حامد يتطاول على نوال ويضربها ويديها علقه اقوى من اللي قبلها. كان حامد بيشوف الكلام ده وكان بيتمسمر مكانه، كان جسمه بيسقع كده واطرافه بتسقع وبيبقى مش عارف يعمل ايه، بيبقى مش قادر، بيبقى حاسس ان هو عاجز. احساس العجز ده ساب حفره جواه، ساب نقطه كده جواه سودة، مخلياه مش عارف هل هو فعلا عاجز ولا ده مجرد افتراء من اب غير سوي. الموضوع بيبقى اسوأ واسوأ لحد ما في ليلة تقريبا ما طلعلهاش شمس على حامد، بيسمع حامد من الأوضة بتاعته نوال وهي بتصرخ
تستغيث من كتر ما سامح بيضربها ضرب مبرح، بيبقى مش قادر يتصرف، حاسس ان هو اتمسمر مكانه، حاسس ان خلاص نوال بتروح منه، ما كانش عارف يعمل ايه. دخل المطبخ بيدور على اي حاجه، طفل بريء عنده 9 سنين، لقى ازازه بلاستيك كده مليانه تلج، فضل يخبط بيها على الباب، وشايف قدامه ناحيه الدولاب حامد فاتح الضرفتين ونوال ما بينهم، وعمال يضرب فيها وهي تصوت وتقول له الحقني الحقني ابوك هيموتني. يسمع ابوك هيموتني دي ويحس ان هو خلاص مش قادر، لحد ما ينهار في العياط ويفضل يعيط بحرقه ويصوت، وحامد يكمل ضرب لحد ما الطفل بينهار وبيغمى عليه. واول ما اغمى عليه بقى فيه زي صمت في البيت، سكوت. حامد ساب نوال وشها مزرق، تحت عينيها الشمال في دموع ناشفه على وشها من كتر الضرب، ومش قادره تحرك صباعها اللي في ايديها اليمين، حاسه ان هي مهزوزه. ايه اللي حصل؟ هو ابني ده اللي على الارض؟ طب هو بيموت؟ تروح تحاول تفوقه وتحاول تعمل له اي حاجه، ما بيتحركش. كل اللي بيعمله ان هو فيه دموع كتير قوي على وشه وجسمه كله بيترعش. ساعتها هي ما كانتش تعرف ان هو دخل في نوبة صرع، بس كل اللي عملته تصرف امومي بحت 100%. خدته ونزلت وما كانش في جيبها غير 35 جنيه، بتحاول توقف تاكسي، تحاول تروح بيه. اول حاجه جت في بالها ان هي هتجري بيه على طوارئ مستشفى الدمرداش. بتخش عليه في طريق طويل عند الطوارئ بالليل الساعة 3:30، نور أزرق خافت كده في آخر الممر، وهي بتجري وبتحاول تعدل طرحتها وبتحاول تدور على أي دكتور يلحق الطفل وهو في إيديها، حاسة إن هو خلاص بيفارق الحياة، وبتجري دكتور حد يلحقني، لحد ما بتلاقي دكتور. حامد بيبقى باصص لها وشايف هو مش في كامل وعيه، بس هو حاسس إن في حاجة، حاسس إن أمه شايلاه، حاسس إن أمه بتعيط وفي دم على وشها من كتر الضرب. وشها مزرق. احمد ما بيفهمش اي حاجه من اللي بتحصل غير بعد ما بيفوق. بتبقى الساعه 12 ونص الظهر تاني يوم، بيبص حواليه كده بيلاقي نوال نايمه جنبه على السرير، جايبه كرسي صغير كده بلاستيك وقاعد عليه. بيبص جنبه بيلاقي عائلات كتير، بيشوف اب وام، بيشوف اب حواليه الاولاد والام، بيشوف عائلات. بيبص حواليه ما بيلاقيش غير نوال. بيمسك ايد نوال ونوال بتفوق من الخضه وبتتشاهد وتقول الحمد لله ابني فاق. بس هو ما سألهاش غير سؤال واحد، هو بابا فين؟ ودي بتكون بداية الصدمة بالنسبة لحامد، لأن بعد اللي حصل ما بيكبرش في قلبه غير الكره. كل اللي بيبقى عايزه ان هو يشوف ابوه ميت، ان هو يشوف ابوه بره البيت، وبيكبر من اللحظة دي كره كبير جدا في قلبه، وهيترتب عليه كل الأحداث اللي جاية. اشوفكم الحلقة اللي جاية زي النهاردة، سلام.